عالم لا يملك تسارعه رفاهية الوقت في سباقه للمستقبل. السعودية عضو مجموعة ال20 برؤيتها الطموحة تسير بخطوات أسرع من الوقت نحو تنمية جوانب كل الحياة. وعلى امتداد جغرافيتها الصوت الأعلى للتنمية والبناء، فالعمل قائم في المشروع. لطالما مثلت التجارة عبر البحار الداعم الرئيسي والوسيلة الأكثر استخداما للتجارة العالمية عبر المسارات البحرية الدولية. مسارات تمثل شريان حياة تعبر منها أطنانا ضخمة من المنتجات يوميا لتربط مناطق الإنتاج مع جميع أسواق العالم. السعودية التي تطل على أهم الممرات البحرية العالمية تمثل محورا يربط قارات العالم ببعضها عبر أكثر من 3000 كيلومتر من السواحل التي تمكنها لتكون منصة لوجستية عالمية. ولتقليل اعتماد الاقتصاد السعودي على النفط، استثمرت المملكة بعض موانئها من خلال رؤية المملكة 2030، وذلك بعد أن وقعت الهيئة العامة للموانئ عقود إسناد وتشغيل لمينائي جدة الإسلامي وميناء الملك عبد العزيز بالدمام. اليوم مع رؤية المملكة 2030 في عدة برامج لتطوير الاقتصاد والاعتماد على الإيرادات غير النفطية. إحدى أهم البرامج تطوير الصناعات الوطنية والمناطق اللوجستية، مشروع برنامج ندلب. الموانئ أحد أهم مكونات المناطق اللوجستية لتطوير العمليات. فوجود حقيقة منافسة إيجابية من أكثر من مقدم خدمة للأرصفة هذه يزيد حقيقة من جاذبية الموانئ، يزيد من خدمات المقدمة، ويخفف العبء على الحكومة أنها هي اللي تحط المبالغ الكبيرة في هذا المجال. فهي حقيقة ون أو مربح للجميع، مربح للحكومة، مربح للقطاع الخاص اللي داخل في هذا المجال، ومربح للمستفيد الأخير وهم شركات الشحن ولا شركات النقل. لذلك اليوم احنا في الموانئ نعمل بشراكة استراتيجية مع شركائنا من القطاع الخاص لتطوير العمليات اللوجستية ورفع الكفاءة التشغيلية والقدرات التنافسية مع الموانئ الأخرى في محيطنا. تأتي هذه العقود الضخمة ضمن الأهداف الاستراتيجية للهيئة العامة للموانئ وخطتها التطويرية من خلال تخصيص بعض خدماتها بالشراكة مع وزارة النقل وبدعم من المركز الوطني للتخصيص، وذلك تفعيلا لمذكرات التفاهم التي وقعت أمام صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع حفظه الله، خلال إطلاق برنامج تطوير الصناعة الوطنية والخدمات اللوجستية.
تفعيلا لهذا المشروع بدأ التشغيل والتطبيق الفعلي لعقود الإسناد بميناء جدة الإسلامي اعتبارا من الأول من أبريل لعام 2020، لتعلن عن مرحلة جديدة نحو التطوير والارتقاء في الأداء التشغيلي لميناء جدة الإسلامي، والذي يعتبر ركيزة أساسية لحركة التجارة العالمية هنا في المملكة العربية السعودية. شراكة الBBB مع شركات القطاع الخاص في محطة الحاويات الجنوبية ومحطة بوابة البحر الأحمر هي نموذج للشراكة الاستراتيجية مع القطاع الخاص، من حيث أنه يكون هناك استثمارات من القطاع الخاص في البنى التحتية بكفاءة عالية وكفاءة الإنفاق في ذلك. اليوم ستصل استثمارات في المحطتين إلى 9 مليار ريال إن شاء الله. عقود الإسناد والتشغيل الجديد لميناء جدة الإسلامي خطوة رئيسية في تحقيق استراتيجية الهيئة العامة للموانئ التطويرية، وذلك من خلال رفع الطاقة الاستيعابية بأكثر من 60% لمحطة الحاويات بوابة البحر الأحمر، لتصل إلى أكثر من 13 مليون حاوية سنويا مقابل 7.6 ملايين حاوية حاليا، وتوفير نحو 4000 وظيفة جديدة في قطاع الموانئ، بالإضافة إلى زيادة الطلب على المحتوى المحلي وزيادة تدفق الاستثمارات، ما سينعكس إيجابا على تحقيق أهداف قطاع الموانئ وتطوير أدائه كما ونوعا. أول العقود الموقعة كان مع شركة بوابة البحر الأحمر، التي تمتلك خبرات واسعة في تشغيل الموانئ عبر استثماراتها السابقة بميناء جدة. شركة بوابة البحر الأحمر تعتبر هي أول شركة على مستوى المملكة قامت بتوقيع عقد إنشاء وتشغيل ونقل الملكية مع الموانئ في ميناء جدة الإسلامي. طبعا كانت أول الشركات التي بدأت عمليات التشغيل في عام 2009. استثماراتها التي وصلت إلى 2.5 مليار ريال سعودي آنذاك تعمل على رفع مكانة ميناء جدة الإسلامي ورفع طاقته الاستيعابية. نجد أن تحقيق رؤية 2030 للمملكة في مجال النقل البحري من خلال ميناء جدة الإسلامي ومن خلال شريك استراتيجي كالموانئ هو هدف نستطيع أن نقوم ونحققه ونبني على نجاحاتنا السابقة. يساهم العقد الذي يمتد ل30 عاما قادمة في تطوير البنية التحتية للجزء الشمالي من الميناء عبر استراتيجية الشركة، والتي ستضخ 6.6 مليار ريال في الأعوام القادمة. الشركة تريد أن تبني على ما بدأته وكانت سباقة إليه من وجود بوابات إلكترونية وبوابات ذكية. طبعا تبحث الشركة أيضا من أعمال التطوير في المستقبل إلى إيجاد فرص الاستثمار في الطاقة المتجددة ودعمها للمحطة. بالإضافة إلى ذلك هي أعمال الريموت كنترول أو العمل عن بعد. المعدات التي الشركة تستثمر فيها الآن ستكون إن شاء الله من المعدات التي نستطيع استخدامها بالريموت كنترول والعمل عن بعد. وبالفعل تم منذ توقيع العقد وجود أو تم استيراد 50 معدة في ميناء جدة الإسلامي من قاطرات ومعدات ثقيلة. يتمتع ميناء جدة الإسلامي بممرين بحريين تصل الأعماق فيها ل 18 متر، بالإضافة إلى أن جميع الأرصفة في هذا الميناء تصل الأعماق فيها إلى نحو 16 متر ونصف، وذلك لخدمة جميع السفن التي تورد وتصدر البضائع من خلالها.
طبعا المحطة الحمد لله من يوم ما بدأت كان من أهم أشياء التطويرية اللي سويناها هو عملية بناء أو حفر قناة ملاحية تمكن القناة الملاحية أن السفن العملاقة بأن تدخل إليها بغاطس يصل هنا عندنا إلى 18 متر. طبعا تتمكن من خلاله الشركة من مناولة الحاويات على سفن عملاقة تصل إلى الآن 24 ألف حاوية. هذه الأعداد تقريبا التي تمكنت الشركة أن تكون أكبر محطة حاويات على مستوى المملكة. أنشئ هذا الميناء قبل نحو 50 عاما ليكون الأكبر على ساحل البحر الأحمر، وطوال هذه السنوات تطورت كثيرا صناعة النقل البحري، ومن هنا تسعى شركة موانئ دبي والمستثمرة في هذا الميناء إلى تطوير البنية التحتية لهذا الميناء لرفع قدراته ومواكبة هذه الصناعة. طبعا ميناء جدة الإسلامي ميناء عريق، موقع جدا مميز على البحر الأحمر، هو يعتبر أكبر مرفق من نوعه في المملكة العربية السعودية. طبعا نتشرف نحن كموانئ دبي العالمية أن نكون جزء من رؤية المملكة 2030. لمدة تصل ل30 عاما ستعمل موانئ دبي العالمية على تطوير محطة الحاويات الجنوبية في ميناء جدة الإسلامي وفق خطة استراتيجية بيّنها لنا السيد محمد الشيخ الرئيس التنفيذي لموانئ دبي العالمية بميناء جدة، والذي تحدث معنا عبر الاتصال المرئي. فعليا نحن حازت موانئ دبي العالمية على عقد الاستثمار لمدة 30 سنة كما بينت، وبدأ فعلا تنفيذ هذا المشروع أو بداية هذا العقد تفعيله من أبريل 2020. وبموجب هذا العقد راح تستثمر موانئ دبي العالمية في تطوير المحطة في مدة تصل إلى 45 شهر، وهذه ال 45 شهر متوقعة تنتهي مع مطلع عام 2024. ستستثمر موانئ دبي العالمية ما يصل 500 مليون دولار أمريكي لتطوير وتحديث ميناء جدة الإسلامي، بما في ذلك طبعا تطوير البنية التحتية الرئيسية لتمكين الميناء من استقبال ومناولة السفن العملاقة ULCCs. لا يقتصر هذا الاستثمار على تطوير البنية التحتية للمحطة فقط وتعزيز الأداء التشغيلي ورفع الكفاءات، بل وأيضا نسعى بإذن الله إلى خلق زيادة في أعداد المناولة من خلال العمل جنبا إلى جنب مع شركائنا وعملائنا عالميا، وبالتالي المساهمة في تحقيق أهداف رؤية المملكة 2030 لتحويل المملكة إلى مركز لوجستي عالمي تنافسي. أول المشاريع التي ستبدأ أعمالها هو زيادة طول أرصفة المحطة لتصل إلى 1750 مترا لتكون الأطول في الميناء. نعم أخوي عبد الله، حاليا نحن موجودين على الرصيف الأساسي للمحطة، الرصيف طوله ما يقارب 1500 متر. حيكون في زيادة الرصيف من 1500 متر طولي ل 1750، وسيتم تعميق الرصيف من 16 متر إلى 18 متر ليستقبل السفن ويتعامل مع السفن العملاقة الضخمة، وهذا يعتبر من أطول الأرصفة طولا وأعمقها في ميناء جدة الإسلامي من ناحية الطول، وبإذن الله راح نستقطب عليه من أكبر الكرينات. حاليا الكرينات اللي موجودة هذه كرينات قديمة يعني مثل ما تقول تفاصيلها التقنية الخاصة بالارتفاع بالطول لا تقدر تتواكب مع السفن العملاقة. في عندنا كمان الرصيف اللي هو محطة المواشي القديمة حينضم للرصيف عندنا، وحيكون في الآخر عندنا 2150 متر طولي للتعامل مع الاحتياج القادم إن شاء الله. ولسلامة وسهولة دخول وخروج الحاويات من المحطة في وقت قياسي تعمل موانئ دبي على تطوير البوابات
لتكون ذكية. لما اتبنت المحطة هذه هالبوابة كانت قائمة. طبعا بوابة حاليا تعتبر بوابة يدوية تدار من قبل أشخاص غير إلكترونية، وبإذن الله من ضمن عملية التوسعة اللي راح نعمل فيها أن توسعة هالبوابة بحيث أن حتزيد مساحتها من هالمساحة إلى مساحات أكثر. حاليا نتعامل مع تقريبا 2000 شاحنة في اليوم، وهذه يعني حجم كبير جدا. إن شاء الله بإذن الله مستقبليا عملية التشغيلية للبوابة هذه لما تكون إلكترونية راح تقدر تتعامل مع إلى 4000 حاوية. وأخيرا أيضا من عوامد أو أعمدة خطة التطوير لنا هي الاستثمار في التكنولوجيا وتطوير منصة إلكترونية اللي هي تعتبر مجتمع الموانئ، والتي من خلالها نسهل العمل على العملاء في إجراءات فسح الحاوية. وأيضا نشارك في مبادرة الموانئ 2030 في تقليص مدة إنهاء الحاويات من 24 ساعة إلى سويعات معينة. فطرح هذا النوع من التكنولوجيا أو الاستثمار في التكنولوجيا سيسهل في النهاية على العملاء أنهم يقومون بأعمالهم بشكل بسيط وسهل وسريع ومنجز، ولا يضطرون للحضور إلى الميناء والدخول لميناء جدة الإسلامي بأنفسهم. بعد أن أنهت الهيئة العامة توقيع عقود إسناد وتشغيل ميناء جدة الإسلامي، توجهت شرقا إلى هنا ميناء الملك عبد العزيز بالدمام، حيث وقعت العقد المنفرد الأكبر في الموانئ السعودية للإسناد والتشغيل. يعتبر الميناء ميناء الملك عبد العزيز بالدمام بوابة التجارة الشرقية للمملكة العربية السعودية، وكما يعد أكبر ميناء سعودي على ساحل الخليج العربي. كما ينفرد الميناء عن باقي الموانئ السعودية بارتباطه بالميناء الجاف بالرياض من خلال سكة حديد تساهم على انسيابية استيراد وتصدير البضائع وتخفيف العبء عن الطرق. يعتبر عقد تطوير وتشغيل محطة الحاويات بميناء الملك عبد العزيز بالدمام والمبرم مع الشركة السعودية العالمية للموانئ أكبر عقد تخصيص في قطاع الموانئ بقيمة استثمارية تتجاوز 7 مليار. يهدف العقد لنقل الميناء نقلة نوعية ووضعه في مركز رائد لمناولة الحاويات، وليكون منافسا إقليميا ودوليا في صناعة النقل البحري. شهد أكتوبر من عام 2020 بدء التشغيل الفعلي للعقد الذي فازت به الشركة السعودية العالمية للموانئ SGP للعمل كمشغل وحيد في محطتي الحاويات الأولى والثانية بالميناء، وهي الكيان الذي أسس في العام 2009 لتكون مشغلا للمحطة الثانية بالميناء في حينها. هي الشركة شراكة بين صندوق الاستثمارات العامة وشركة PSA العالمية اللي هي يعتبر أكبر مشغل موانئ في العالم، وهي شركة سنغافورية أيضا يملكها الصندوق السيادي السنغافوري. تأسست الشركة في أواخر 2009 وكان في مفاوضات بين الشركة وبين المؤسسة العامة للموانئ في ذاك الوقت لتشغيل الرصيف الثاني في ميناء الدمام. طبعا الرصيف كان بحر، فكان يعني على عاتق الشركة أنها تردم البحر وتبني الأرصفة وجميع المرافق التابعة لها. بعد ذلك الهيئة العامة للموانئ اتخذت قرار استراتيجي، أنا أعتقد قرار صائب، أنه يكون في مشغل واحد فقط لميناء الدمام من الملك عبد العزيز. وحقيقة يعني أنا أعتقد القرار هذا جدا مهم. أكبر 10 موانئ في العالم اليوم لو تلاحظ فيها مشغل واحد فقط،
طبعا المنفعة من المشغل الواحد في ميناء مثل ميناء الملك عبد العزيز انه يكون في انتاجية عالية، يكون في تطبيق الاستراتيجيات طويلة الأمد، يكون في تركيز على توطين الوظائف والتدريب. ولتمكين الميناء من الوصول لهذه القدرات الكبيرة تعمل الشركة على مجموعة من المشاريع التطويرية على كافة المستويات. أول خطوة راح نقوم فيها بعد استلام المحطة الأولى هي تطوير البنى التحتية، الأرصفة، إحضار رافعات فيها تقنيات جديدة، الرافعات البحرية والرافعات اللي داخل الساحات. وراح يكون في استثمار كبير في المواد الميكانيكية اللي هي الرافعات. حاليا أكبر بواخر في العالم يعني حمولتها اللي الآن وصلت 23 متر. في التوسيع لما نوسع الأعماق نوصل 18 متر راح يترتب عليها كرينات مواصفات أعلى، مناولة أعلى، حمولة أكبر. احنا نفكر لين 28,000 حاليا مش موجودة، بس احنا نتوقع بحساباتنا ان احنا نوصل لها. شوف المنطقة هنا اللي في الشمال هذه راح أول مرحلة يكون في عملية تمديد الرصيف هنا لطول 220 متر بأعماق عالمية توصل ل 18 متر. طبعا ليس فقط ان احنا راح نمدد هنا، راح تكون لأول مرة في منطقة الشرق الأوسط اللي هي يسمونها المحطة يسمونها اوتوميشن، اللي هو تشغيل المعدات ذاتيا. وأيضا راح يكون في مركز تدريب كبير لشباب وشابات سعوديين على أساس يلتحقوا في العمل، وأيضا راح يكون في تدريب ممنهج في سنغافورة. فهذه كلها أنا أعتقد راح تكون يعني نشاطات راح تبتدي من اليوم وطالعا على تركيز زيادة الإنتاجية، زيادة توطين الوظائف، وزيادة الطاقة الاستيعابية في ميناء الملك عبد العزيز. يسعى برنامج تطوير الصناعة الوطنية والخدمات اللوجستية لاستثمار قدرات الموانئ السعودية وتحويل المملكة إلى قوة صناعية رائدة ومنصة لوجستية عالمية عبر تحقيق التكامل بين قطاعات النمو الواعدة بحلول 2030. إلى اللقاء.